السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. النهاردة معادنا مع فيديو جديد ووحدة جديدة جميلة جدا وسهلة قوي وبسيطة، وتقدري تعمليها بكل سهولة. كمان المبتدئين يقدروا يعملوها سهلة جدا. قبل ما نبدأ في الوحدة النهاردة عايزين نسأل سؤال الحلقة. والسؤال النهاردة: ما هي أول سورة قرآنية نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ إن شاء الله كل الحبايب يقدروا يجاوبوا على السؤال ونكتبوا لي في التعليقات. ماشي، هنبدأ مع بعض فيديو النهاردة. بسم الله. هنبدأ مع بعض نعمل السلاسل وعقدة البداية، وهنبدأ ب8 سلاسل: 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8. تمام. وبعدين أول غرزة بدخل أعمل منزلقة بالشكل ده، خيط من الناحية التانية، وببدأ أشتغل 1 2 3 4 5، وباخد الخيط معايا وباخده على 3 لفات، 2 3، وبشتغل عمود ب3 لفات بالشكل ده، بنقفلهم مع بعض. بس بعمل واحد تاني 3 لفات، وبعمل عمود تاني ب3 لفات. تمام. بقفلهم مع بعض كده، وبطلع 1 2 3 4 5 6 7. باخد الخيط تاني وبدخل في نفس المكان، بعمل الخيط على 3، وبدخل في نفس المكان، بعمل عمود ب3 لفات 3، بس مش بخلصه على الاخر، يعني مش بقفله، باخد 3 تاني وادخل في الدايرة وبعمل عمود مش بقفله، بعمل 3 تاني وبعمل عمود تالت، عمود تالت، وبقفلهم مع بعض في غرزة واحدة بالشكل ده. بطلع 1 2 3 4، باخد الخيط على 3 تاني، وبدخل اعمل عمود ب3 لفات ما كملوش، واحد تالت تاني، بعمل عمود تالت 3 لفات تاني مع بعض 3 بالشكل ده، بقفلهم مع بعض، وبطلع 1 2 3 4 5 6 7. ببدأ تاني بعمل الغرزة بتاعتي والعمود ومش بقفلهم 3، بعملهم 3 برضو مع بعض بالشكل ده، بقفلهم، بطلع 1 2 3 4، باخد الخيط على 3 وبعمل المجموعة التانية بالشكل ده 3 بالشكل ده. تمام. نقفلهم، وبعدين بطلع 1 2 3 4 5 6 7، وبشتغل المجموعة بتاعتي. تمام. عمود 3، عمود تاني مبكملوش، والعمود التالت، نقفلهم مع بعض 1 2 3 4. كده عملنا كم ركن؟ عملنا ركن 2 3، وهعمل الركن الرابع. تمام. اهو هعمل الركن الاخير 1 2 3
4 5 6 7. باخد الخيط على 3 وبدخل هنا وبعمل المجموعة بتاعتي بالشكل ده، بقفلهم مع بعض وبطلع 1 2 3 4. باجي هنا وبعمل غرزة منزلقة في الغرزة الأخرانية من السلاسل هنا بدي. تمام، وانا كده عملت المرحلة بتاعتي الأولانية، عملت الأركان بتاعتي زي ما انتوا شايفين. تمام، اهي جينا هنا طلعنا في الخطوة اللي جاية وعملنا 1 2 3 وخدنا الخيط ودخلنا في الركن هنا وعملنا. بس لحظة، ادخل بس بمنزلقة في الايه في الغرزة الأساسية بالشكل ده، وباجي هنا بطلع 1 2 3 وباخد الخيط، وفي الركن هنا بعمل عمود. ده العمود طبعا معايا العمود دوت، فبعمل عمود 2 3 4 5 في الغرزة اللي في النص هنا، يعني 1 غرزة 2 3 4 في الغرزة اللي في النص هنا بعمل 3 عمود في نفس المكان، 1 2 3 بالشكل ده. فبعمل بعد كده 5 4 كده، 1 2 3 4 وعمود في العمود دوت في الركن ده. تمام، وبعدين بطلع 1 هنا في ال4 دول، 1 2 3 4 5 وباجي هنا في العمود الأساسي بعمل عمود، وبعدين باجي في الركن بعمل في الركن دوت 4 1 2 3 4 وفي الغرزة اللي في النص هنا بعمل 3 عمود في نفس المكان، 2 3 وبعدين 3 في نفس المكان، وبعدين الناحية التانية هنا بعمل 4 عمود بلفة، 1 2 3 4 وفوق العمود هنا العمود دي المجموعة دي بعمل عمود، وبنفس الترتيب بعمل في ال4 دول بطلع عمود 2 عمود 3 عمود 4 عمود 5 عمود، باجي هنا بشتغل عمود بلفة أساسي. تمام، ادي بالشكل ده بكمل انا الاركان وبرجع لكم تاني. كده وصلنا للاخر وعملنا منزلقة. تمام، في السلسلة التالتة وبنطلع احنا بعدد سلاسل 1 2 3 وفي سلسلة زيادة، وانا بسيب عمود وبعمل العمود اللي وراه، بسيب عمود هنا وبعمل العمود اللي وراه بالشكل ده. تمام، وبعدين سلسلة بسيب عمود اعمل العمود اللي وراه، وبعدين سلسلة، وفي هنا 3 في النص باجي في العمود اللي في النص التالت اللي هو ده. تمام، وبعمل عمود بعدين 5 1 2 3 4 5 وفي نفس المكان العمود بعمل عمود. تمام، بعدين سلسلة واسيب عمود ادخل في العمود اللي وراه، سلسلة
هسيب عمود، ادخل في العمود اللي وراه سلسلة، وهكذا في كل الأركان هيبقى بالشكل ده. تمام. بعمل عمود سلسلة في كل الأركان، عمود سلسلة في كل الأركان، وفي الركن اللي في النص هنا وسلسلة، وهي أسيب عمود، والعمود اللي في النص بدخل فيه بعمل عمود 5 سلاسل، ده 4 5، وفي نفس المكان عمود تاني. بكمل أنا بنفس الطريقة دي. تمام. الدور دوت هنبدأ بعد كده نقفل السطر بتاعنا. تمام. وبنعمل منزلقة في السلسلة التالتة، وبطلع ب3 سلاسل، 1 2 3، وبشتغل في العمود، في عمود في السلسلة، فوق العمود عمود لغاية لما اوصل للركن بتاعنا. تمام. فوق العمود عمود، وفي السلسلة عمود، وباجي هنا لغاية لما اوصل للركن. هنا ببدأ العمود بتاعي، وبعدين في الدخلة بتاعت الركن بعمل 2 عمود في النص، 1 2 في الركن هنا، وبعدين بطلع بعدد من السلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. باجي تاني في الركن هنا بعمل 2 عمود، 2 عمود، وببدأ بشتغل فوق العمود عمود، وبطلع في السلسلة بعمل عمود، وهكذا في كل الأركان. هيبقى بالشكل ده الركن بتاعنا. تمام. 2 عمود، 7 سلاسل، 2 عمود، وبشتغل في كل الأركان عمود فوق العمود، وفي السلسلة عمود لغاية لما اوصل للركن التاني، وهكذا. والموضوع سهل بسيط، وهكمل لكل الأركان وهرجع لكم تاني. ادي الشكل النهائي للغرزة بتاعتها. تمام. هنقفلها بمنزلقة. تمام. وبنيجي نشتغل عشان احنا بادئين من النص كده تقريبا، بنشتغل عادي عواميد 3، والاختلاف هيبقى في الركن. ادي 1 هي عمود، بنشتغل فوق كل عمود عمود، فوق كل عمود عمود بالشكل ده، كل عمود عمود، كل عمود عمود. تمام. باجي انا قبل العواميد اللي هما الاتنين بس اللي هما في الركن مش بشتغلهم. تمام. الاتنين دول مش هشتغلهم، بس هاجي اعمل غرزة سلسلة، وباجي اخد الخيط على 2 كده، وبدخل هنا وبعمل اول عمود بلفتين بالشكل ده. تمام. ادي بداية الخطوة بتاعتي بتاع السطر الجديد. وبعدين باخد سلسلة، وباخد الخيط على 2، وبدخل في الغرزة الفراغ، وبعمل عمود بلفتين، وبعدين سلسلة، عمود تاني بلفتين، سلسلة، كده 3 4 عمود بلفتين، 5 6 7 8. تمام. بعدين باخد سلسلة، واسيب الاتنين دول، وبدخل في التالتة العمود التالت، وبعمل عمود بلفة، وامشي امويد كلها لغاية الركن. وطبعا زي ما عملت الركن ده بعمل الاركان التانية وبشتغلهم بالشكل ده، عمود بلفة، عمود بلفتين، سلسلة في كل الاركان، وبسيب الاتنين الزيادة بتوع الركن هنا، العمودين بسيبهم في الاركان التانية. تمام. وبشتغل وبسيب هنا الاتنين دول بسيبهم، وبشتغل الركن التاني.
تمام. هكمل كل الاركان وهرجع لكم تاني. وصلنا كده لاخر السطر وبدأنا السطر الجديد بعواميد بتاعتنا، وسيبنا 2 برضو عواميد مش هنشتغلهم، وبعدين عملنا سلسلة وخدنا الخيط على 2 واشتغلنا فوق العمود عمود بلفتين بالشكل ده، وبعدين 2 سلسلة، عملنا العمود التاني عمود بلفتين بنفس الطريقة. تمام. 2 سلسلة زيادة في السلاسل. تمام. عملنا العمود بتاعنا 2 سلسلة وعملنا العمود بتاعنا. تمام. بنكمل بقية العواميد بالشكل ده. خلصت انا العواميد بتاعتي وعملت السلسلة ودخلت 1 2 في التالت هنا وعملت عمود بلفة، وبدأت اعمل العواميد بتاعتي اشتغلهم وفي كل عمود عمود لغاية لما اوصل للركن التاني، وبنفس الطريقة هعمل كل الاركان بالشكل ده. تمام. هعمل كل الاركان 2 سلسلة عمود بلفتين، وبسيب عمودين هنا وعمودين الناحية التانية، وبنعمل كل الاركان لغاية لما نوصل للاخر. تمام. كده خلصنا الغرزة بتاعتنا. تمام. والسطر بتاعنا وبدأنا السطر الجديد. عملنا سلسلة 2 3، عملنا طبعا العواميد بتاعتنا وسيبنا الاتنين دول، وجينا هنا عملنا 2 لفة 3 ودخلنا في اول عمود وعملنا الغرزة بتاعتنا. اول عمود ب3 لفات ما كملناهوش، و3 لفات تاني، وتاني عمود ما بيكملش طبعا عشان هناخدهم مع بعض. تالت عمود بالشكل ده. تمام. نقفلهم مع بعض. 1 2 3 4 5، باخد الخيط على 3 وبعمل تاني عمود بشتغله. تمام. 2 3 لفات وبعمل العمود التاني. تمام. 3 لفات وبعمل العمود التالت بالشكل ده، وبنقفلهم مع بعض. 1 2 3 4 5، باخد الخيط على 3 وبدخل العمود اللي وراه وبعمل نفس الغرزة 3 مرات. العمود بتاعنا 3 لفات و3 عواميد. تمام. بالشكل ده بنقفلهم مع بعض وبنعد 1 2 3 4 5. بكمل انا الركن كله بالشكل ده، والغرز بتاعتنا بمشي عليها وهرجع لكم تاني. خلصنا كده السطر بتاعنا وطلعنا ب3 سلاسل، 3 سلاسل، وهنزود كمان 3. 1 2 لحظة، نظبط بس الخيط علشان ما يبقاش عائق لينا. 3 سلاسل، بعدين 1 2 3 تاني. باجي عند اول غرزة هنا في تجمع الغرز وبعملها غرزة حشو، وبعدين بدخل هنا بعمل 1 2 3، يبقوا كده 4. بعدين 1 2 3 4 سلاسل، وادخل هنا بعمل 1 2 3، وفي الغرزة هنا يبقوا 4 و3 الناحية التانية. 1 2 3 1 2 3 4، وباجي هنا برضو 1 2 3، وباجي هنا بعمل الرابعة هنا، وفي الغرزة اللي في النص 1 2 3 1 2 3 4، والناحية التانية باجي في نفس المكان بعمل 1 عمود غرزة حشو 2 3، وباجي هنا في الغرزة الأساسية بعمل 1 اهي. هو ده الخط اللي هشتغل عليه وهكمل بقية الغرز بتاعتي. تمام. كملنا كده الركن بتاعنا، وبعدين
خلصنا الحشو بتاعنا، وبعدين طلعنا 1 2 3 وجينا هنا سيبنا 2 عمود ودخلنا في العمود اللي بعديه. تمام، فوق كل عمود عمود لغاية لما نوصل للطرف التاني ونبدأ نعمل الغرز بتاعتنا. وطبعا مش هننسى ان احنا نسيب 2 عمود مش هنشتغله. تمام بالشكل ده، فالاتنين دول مش هنشتغلهم. بطلع 1 2 3 وببدأ اعمل غرزة الحشو الاولانية في الركن بتاع مجموعة الغرز، وبعدين بطلع هنا في السلاسل 2 كده 3 وبعدين 4 سلسلة 4 وبعدين هنا ندخل في نفس المكان نعمل 3 غرز حشو تاني. تمام، ونيجي هنا في الوحدة ديت نعمل عمود غرزة حشو، وبعدين في السلاسل 3 حشو 4 سلسلة و3 حشو تاني. تمام، هكمل انا الخطوة دي وارجع لكم تاني بعد ما اخلص السطر كله. تمام بالشكل ده، كل الاركان هنعملها مع بعض ومع خارج التصوير، وبعدين هوريكم الشكل النهائي للسطر. هنيجي هنا واخر السطر بدأنا نعمل المنزلقة 1 2 3 في السلاسل ال3 دول. تمام، بلف انا الشغل بقى بالشكل ده. تمام، بجيب ادخل بمنزلقة في العمود اللي وراه بالشكل ده. تمام، وباجي في العمود الاخير والسطر الاخير انا هعمله بالشكل ده. باجي اسيب 2 عمود وبدخل في العمود التالت واطلع 3 سلسلة وبدخل هنا وبعمل عمود وعمود تاني. تمام، بعدين بطلع 1 2 3 وباخد الخيط وباجي هنا في 4 سلاسل دول وبعمل عمود 2 عمود 3 سلسلة و2 عمود تاني. تمام، اهي هنبدأ نعمل 2 سلسلة وبنيجي هنا في الغرزة اللي في بنعد 1 2 3 في الرابعة هنا بنعمل غرزة حشو، بعدين 2 سلسلة وباجي اخد الخيط وبدخل في ال4 سلاسل دول بعمل 2 عمود 3 سلسلة و2 عمود تاني في نفس المكان. تمام، بعدين 2 سلسلة بنعد غرزة حشو 2 3 وفي الرابعة هنا بعمل عمود نص حشو تاني وبعدين 1 2 وبدخل برضو بعمل 2 عمود و2 سلسلة 3 و2 عمود تاني. تمام بالشكل ده، بمشي انا بالخطوة دي لغاية لما اخلص كل الوحدة. هبدأ بعد كده هعمل 3 سلاسل بعد ما خلصت الركن بتاعي 1 2 3 وباجي هنا بسيب 2 وبعمل في التالت هنا عمود 2 عمود 3 عمود بلفة، بعدين 1 2 3 وببدأ هنا في الركن التاني بشتغل الركن الجديد ب2 عمود 3 سلسلة 2 عمود في نفس المكان و2 سلسلة بنعد 1 2 3 في الرابعة هنا بعمل غرزة حشو 1 2 وبشتغل هنا عمود 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود تاني في نفس المكان عمود بلفة عادي. كمان بنفس الطريقة دي بعمل كل الأركان زي ما عملت الركن دوت وبكمل كل الأركان وبرجع لكم تاني عشان أشوف الشكل النهائي للغرزة بتاعتي. تمام كده خلصت آخر جزء معايا وهعمل منزلقة
بالشكل ده. تمام. وبكده انا عملت الوحدة بتاعتي، سهلة جدا وبسيطة.